الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل ولا ضد ولا ند له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله أرسله الله بالهدى ودين الحق هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فهدى الله به الأمة وكشف به الغمة وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العظيم، فاتقوا الله ربكم الذي قال في كتابه الكريم في سورة آل عمران: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اعلم أن الله قد فرض على عباده أن يؤمنوا به ويوحدوه، ولا بد لصحة الإيمان من سلامة العقيدة. ولذلك وتأكيدا على الاعتناء بالعقيدة فقد صنف العلماء قديما وحديثا تصانيف مهمة في الاعتقاد، وكان من أبرز ما صنف في هذا الفن رسالة للإمام السلفي أبي جعفر الطحاوي الحنفي عرفت باسم العقيدة الطحاوية. وقبل أن نتكلم في أهمية هذه الرسالة العلمية يناسب أن نبين ولو بإيجاز شديد من هو الإمام الطحاوي. فنقول هو الإمام أحمد بن سلامة الطحاوي المصري الحنفي، ولد سنة 229 وتوفي سنة 321، وقبره في القرافة مشهور يزار، فهو داخل في أهل القرون الثلاثة الأولى الذين شملهم مدح النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه الترمذي عن عمران بن الحسين. وصلحاء هذه القرون هم المعنيون بقولنا السلف الصالح. وقد كان الطحاوي ثقة نبيلا إماما استفاض بين الناس فضله. صحب خاله المزني الشافعي مدة ثم انتقل إلى دراسة المذهب الحنفي. قال ابن عساكر في تاريخ دمشق: وإليه انتهت رياسة أصحاب أبي حنيفة بمصر، أي كان هو المقدم فيهم، وسمع الحديث من أكثر من 100 شيخ، وروى عنه أكثر من 30 من الأعيان من حفاظ وفقهاء وقضاة منهم الحافظ الطبراني وغيره. قال الذهبي في السير: الطحاوي الإمام العلامة الحافظ الكبير محدث الديار المصرية وفقيهها. وحيث كان الإمام الطحاوي من أئمة السلف الصالح العاملين على هدى من الله وبصيرة من الذين لا يألون جهدا في نشر مذهب السلف في العقيدة في المستمدة من الكتاب والسنة، فقد جاء كتابه العقيدة الطحاوية مرشدا لطريق الحق، فتلقته الأمة بالاستحسان، وجعل الله لهذا الكتاب القبول في النفوس. ولعل السر في ذلك إخلاص مصنفه
فلم يعترض أحد من أهل العلم المعتبرين على ما جاء فيه، وقد سبك عباراته على أسلوب السادات الحنفية، فقال في مقدمة الكتاب: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به لرب العالمين، أي أن الطحاوي قد جرى في تصنيفه على طريقة هؤلاء الأئمة الثلاثة من حيث الأسلوب. أما من حيث ما تضمنته هذه العقيدة فهي عقيدة كل المؤمنين منذ زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آخر الزمان. ونحن نذكر الآن بعضا من كلام الإمام الطحاوي مما جاء في هذه العقيدة المرشدة: ليقف على الهدى من كان يروم الحق. قال الطحاوي في تنزيه الله تعالى: إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا إله غيره، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. ومما جاء في هذه العقيدة أيضا: وتعالى أي تنزه عن الحدود والغايات والأركان والأعضاء والأدوات، لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. ومعنى كلامه هذا أن الله ليس له حد، والحد معناه الكمية، فلا يجوز عليه تعالى الحدود والمساحات والمقدار، فنفي الحد عنه تعالى عبارة عن نفي الجسم عنه. ومعنى الغايات النهايات، فغاية الشيء نهايته، وفيه تأكيد لنفي الكمية والجسمية عن رب العالمين. ومعنى الأركان الجوانب، الجانب الأيمن والجانب الأيسر. وأما الأعضاء فجمع عضو، وذلك من خصائص الأجسام. ومعنى الأدوات الأجزاء الصغيرة كاللسان. وأفاد قوله: لا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات التنزيه الصريح عن المكان والجسمية، إذ المكان هو الفراغ الذي يشغله الحجم، والحجم ما يأخذ حيزا من الفراغ. وحيث أثبت أن الله لا تحويه الجهات الست وهي فوق وتحت ويمين وشمال وأمام وخلف، دل على أن الله لا يشغل حيزا من الفراغ. إذن فالله تعالى ليس حجما ولا تحتويه الأنحاء كسائر المبتدعات أي المخلوقات. وهذا هو المعنى الحقيقي الذي يقتضيه كلام الطحاوي، ولا عبرة بعد هذا البيان بكل محاولات المجسمة لتحريف معنى كلام هذا الإمام الجليل. وبعد أن أوضح الطحاوي عقيدة الحق بعبارات أنقى من الذهب، فجاء كلامه حجة دامغة في وجه كل من يقول إن أئمة السلف لم يتكلموا بمثل هذا وإنما هو من بدع المتأخرين. ختم بقوله: فهذا ديننا واعتقادنا ظاهرا وباطنا، ونحن براء إلى الله من كل من خالف الذي ذكرناه وبيناه، ونسأل الله تعالى أن يثبتنا على الإيمان ويختم لنا به ويعصمنا، أن يحفظنا من الأهواء المختلفة والآراء المتفرقة والمذاهب الردية. ومعنى قوله ظاهرا وباطنا أي هذا ما نعقد عليه قلوبنا وما نتكلم به، فبين بذلك أنه لا بد من موافقة الظاهر الباطن في الاعتقاد، إذ المخالفة بين الظاهر والباطن في العقيدة من أوصاف المنافقين. وحيث وضح هذا فليعلم أن ما بيناه
هو عين ما كان عليه السلف الصالح وهو الحق المبين، فليحذر من الاغترار بكل ما خالفه مما ينسب إلى السلف، والسلف منه براء كبراءة الذئب من دم يوسف عليه السلام. هذا وأستغفر الله. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Praise be to Allah, the Lord of the worlds. To Him belong the endowments and proper commendations. We ask Allah to raise the rank of our Master Muhammad, peace be upon him, his Ahl and his companions, and to protect his Muslim nation for that which He fears for them. Dear brothers, know that Allah obligated the slaves to believe in Him, to worship Him without associating any partners with Him. Having the correct creed means to believe in Allah properly. This is why the scholars in the past and in recent times have authored many important books pertaining to the creed. Among the most significant books authored in this knowledge is a book by Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi al-Hanafi from As-Salaf. His book became known as Al-Tahawi Creed. Al-Tahawi was an honorable Imam. His name is Ahmed, the son of Muhammad, the son of Salama al-Tahawi al-Misri al-Hanafi. He was born in the Hijriya 229 and died in the Hijriya 321. His grave is well known in Al-Qarafa, where people visit him. He was among the Salaf scholars, among those who lived in the first 3 centuries after the Prophet ﷺ. Such scholars were praised by the Prophet, peace be upon him, where he said what means: the best people are those who lived during my century, then the ones who came after them, then the ones who came after them. The pious people who lived during such times are the ones intended by our saying, the pious Salaf. Al-Tahawi was a trustworthy, honorable scholar, whose good merits were well known to people. First, he learned from his maternal uncle Al-Muzani al-Shafi'i. Then he started studying the Hanafi madhab. Ibn Asakir said about Al-Tahawi that he became the Imam of the students of Abu Hanifa in Egypt. Al-Tahawi learned the hadith from more than 100 shaykh and more than 30 notable people narrated from him, such as Al-Hafidh al-Tabarani and others. The booklet, Al-Tahawi Creed, was indeed an important book that guided people to the correct belief. The Muslim nation accepted this book, and it was well received in the hearts of the people. Maybe the reason for such acceptance is the sincerity that Al-Tahawi had. No one among the legitimate scholars objected to that book and to the creed in it. The author used the terminology of the Hanafi scholars in the statement he used, where he said in the introduction, "This is a clarification of the creed of Ahl Sunnah, per the methodology of the scholars Abu Hanifa, Abu Yusuf, and Muhammad, the son of Al-Hasan al-Shaybani. May Allah raise their ranks and accept their deeds." Amen. This does not mean that the creed mentioned is specific to the Hanafi scholars only. Rather, it is the creed of all Muslims from the time of the Prophet, peace be upon him, until the Day of Judgment. However, the terminology used are terms used by such scholars usually. So for those who want the guidance and the truth in what pertains to the proper belief in Allah and in the Messenger sallallahu alaihi wasallam, following are some genuine statements from this valuable book. Al-Imam al-Tahawi said that Allah has no partners to him in Godhood, and nothing is like him. Allah has power over all things, and He does whatever He wills. And He has no beginning to His existence and no end. He is not imagined in the minds, and He does not resemble the creations in any way. Among what is mentioned in His creed also is that Allah is clear of having boundaries, limits, size, volume, and body parts. He is not a big illuminous light, and He is not like the air. He is not contained by any of the 6 directions. He is not a body or an entity. Hence, Allah exists without being in a place or a direction. He is not in the upper direction nor in the lower one.
He is not in front or behind. He is not on the right or the left. He is not like the creations. The creations occupy places, and Allah is not in a place. And indeed, He is not everywhere in all places. He does not reside in the heavens, rather, He created the place and He exists without being in a place. So clearly, the clarification of the Muslim creed by Al-Tahawi is so valuable and genuine. His words are refutations against those who attribute place and body parts to Allah, and against those who object to learning about the befitting attributes of Allah. Al-Tahawi also stated that he is clear of any belief opposite to the belief mentioned in his book. May Allah keep us steadfast to this belief of Ahl Sunnah, the belief of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the companions and honorable Salaf. May Allah forgive my sins and yours, and Allah knows best. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل رسول أرسله. أما بعد عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا دعوناك فاستجب لنا دعاءنا، فاغفر اللهم لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واكفنا ما أهمنا وقنا شر ما نتخوف. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وأقم الصلاة.